Très bien. Je sais pas. Donc, j'ai commencé l'enregistrement et c'est bon. Donc, je viens de commencer l'enregistrement de la séance. Je peux afficher la page. Je peux le document. أسماء وقيلة في واتساب راك تلاقيها تدخل اللين. Ah, c'est bon, c'est bon. Là, on va commencer. Non. ما عرفتش ما Et là, on commence. Alors, la flexibilité du dirham. Je m'excuse. La flexibilité du taux de change. Qu'est-ce qu'on entend par la flexibilité du taux de change? La flexibilité du taux de change. La flexibilité du taux de change, يعني أن القيمة اللي تاخذ الدرهم en face d'une devise واش هذيك القيمة غادا تبقى طالعة ولا غتبقى هابطة en fonction ديال بنك المغرب ولا en fonction ديال لا لوا دو لوفر لا دوموند. يعني الدوفيز 1 يورو تساوي 10 ديال الدراهم. دونك حنايا في هذاك التذبذبات ديال القيمه ديال الدرهم بارابور الدوفيز، يعني غتولي داير 10 دراهم ولا 1 يورو غيولي داير 11 درهم ولا 1 يورو غيولي داير 9 دراهم في 93. على هذيك التذبذبات ديال الدرهم بارابور اي دوفيز كنسميهم لا فليكسيبيليتي ديال الدرهم. سيتادير اسكو غادي يطلع وغادي يهبط بشكل قوي ولا غادي بلوتو غيبقى شاد بلاصتو. حنا دابا غير اكشويلمون المغرب اكشويلمون حاليا فيما يخص يعني لو ريجيم دو شونج اكشويلمون عندنا ان ريجيم كي انترميديير. شحال لو بورسونتاج اللي غيقدر يطلع به الدرهم ولا غيقدر يهبط به الدرهم بارابور اي دوفيز؟ الوغ اكشويلمون كانت 2.5%، دابا اكشويلمون سي 5%. 5% هي الماكسيموم القيمه ديال الدرهم باش يقدر يطلع ولا باش غيقدر يهبط. C'est-à-dire que 1 euro par rapport à un dirham, la valeur du dirham peut augmenter au maximum 5% et elle peut baisser 5% en grand max actuellement. Donc la flexibilité du dirham, c'est مدى تذبذبات القيمه ديال الدرهم par rapport à une devise. هذه معايا ولا لا؟ وي مسي. وي معاك وي. Alors, très bien. Donc, la flexibilité de taux de change fait l'objet depuis près d'une année d'un débat annuel. Mais كاين دابا عام وما تيقولوا واش غادي نطلعوا القيمه ديال الدرهم ولا غادي نخليو القيمه ديال الدرهم تهبط، يعني البورسونتاج باش غيقدر يطلع يهبط. البنك المغربي هي اللي كتحدد الماكسيموم اللي غيقدر يطلع والماكسيموم اللي غيقدر يهبط. Alors, les arguments mobilisés pour soutenir la flexibilité du dirham mettent généralement en avant 3 éléments principaux. C'est-à-dire, شنو هما الحوايج اللي خلاو البنك المغرب انها تاخذ القرار وتخلي الدرهم يكون فليكسيبل، يعني ما غتحددش ليه قيمه معينه غتخليه يطلع ويهبط. شنو هما لي موتيفاسيون اللي خلاو البنك المغرب انها تاخذ هذا القرار تخلي الدرهم يطلع ويهبط اون فونكسيون دو لو مارشي؟ مي بيان سور كنحددوا واحد القيمه قصوى وقيمه ادنى، يعني 5% الماكسيموم اللي غيقدر يطلع و5% المينيموم اللي غيقدر يهبط القيمه ديال الدرهم. الوغ هاد 5% راه يلاه تقررت دابا ميم با ان موا قبل في هاد لا بيريود هادي كتجي فيها 5%. عندنا ان ميساج وصلنا في البواد ديال الواتساب نكملوا عليهم نكملوا. فوالا بدينا مع الساعه اللي باش دير. يلا اون كونتينيو. Les arguments mobilisés pour soutenir la flexibilité du dirham قلنا شنو هما الامور اللي خلات البنك المغربي تاخذ القرار هذه. شنو هما؟ عندنا l'amélioration de la compétitivité des entreprises, le rôle d'amortisseur de choc en cas de crise compte tenu des comptes extérieurs et l'attractivité des investissements étrangers. Alors, نشوفوا شنو هما العوامل اللي خلاو بنك المغرب ان تاخذ une telle décision, c'est-à-dire les éléments qui ont poussé à la banque centrale de prendre une décision de rendre le dirham flexible par rapport à une devise étrangère. شنو هما الحوايج اللي خلاو بنك المغرب تاخذ القرار على اساس تخلي الدرهم يكون flexible par rapport à la monnaie étrangère. Alors, je vais vous donner la main tout d'abord. Si vous avez des questions, on commence. Alors, est-ce que c'est clair ce que j'ai dit depuis le début du document? وي Est-ce que pour les autres? وي مسي. Iman,
ما خاص نحل الحراجيت حرك نفهم. باقي ما قلت والو دابا، قلت عارف بان الدرهم باقي المغرب خدا تقرر باش تخلي الدرهم القيمه ديالو تطلع وتهبط بارابور دوفيز، وقلت لكم بان هذه القيمه محدده حاليا ب 5%، يعني الدرهم يقدر يطلع ب 5% ويقدر يهبط 5% بارابور دوفيز اترونجير. انا عندي مشكل في لكم دابا الصوت. عندي مشكل في الصوت. حيدوا المايك كامل باش ما يبقاش هاد ما الصوت. كتبينش حيدوا فقط المايك كامل. واش ما كتسمعينيش؟ ما تسمعش مزيان. عندك بروبليم دو كونيكسيون فاطمه؟ بلاتي نتحول زعما من البيت. خاص تبعثي لي في الكونيكسيون ديالها باش تقدري تكتبي معنا فاطمه. يلا اون كونتيني. الوغ شنو مثلا الحوايج اللي خلاو بنك المغرب تاخذ هذا القرار تخلي الدرهم من القيمه ديالو تطلع وتهبط يكون بلو فليكسيبل؟ قلنا لاميليوراسيون دو لا كومبيتيتيفيتي دي زونتربريز. الوغ كل ما كان شنو قلنا دابا ها انتم هنا غادي نديروا واحد التي رابيل ديال الكور. قلنا بان لي زافونتاج ديال لا ديبريسياسيون ملي كتهبط القيمه ديال الدرهم بارابور ا اون دوفيز، ملي كيولي الدرهم رخيص بارابور ا اون دوفيز، هادشي كيخلي ان الشركات المغربيه كتطلع من لي زيكسبورطاسيون. علاش؟ لان ملي غادي نمشيو ناخذوا منتوج مغربي وغادي نبيعوا في واحد الدوله اوروبيه والشركه المغربيه غتاخذ الاورو غادي تدخلوا المغرب، ملي غادي تبغي تصرفوا الاورو غيجيب ليها بلوس دو ديرهام. بوركوا؟ باسكو سيت سيتوياسيون بيرمي لونتربريز ماروكان انها ملي دير الكونفيرسيون، يعني ملي غادي تبدل الدرهم بارابور الدوفيز والدرهم القيمه ديالو طايحه، غيجيب ليها بلوس دو ديرهام. سيتادير كو لا فالور ديال لو ديرهام ملي كتهبط بارابور ا اون دوفيز كتخلي لو برودوي ماروكان يكون لي موان شير، لان 1 اورو غتجيب لكم بلوس دو ديرهام. سيتادير كو لا فالور ديال لو ديرهام اي فيبل. Cela veut dire que le produit marocain devient moins cher par rapport aux autres produits au niveau international. Alors, ملي كتهبط القيمه ديال الدرهم كتخلي الشركات المغربيه يكون المنتوجات ديالهم رخاص على المستوى العالمي، وهذا الشيء اللي كيطلع من التنافسيه بالنسبه للثمن. يعني الثمن رخيص يعني ان المنتوج ديالنا غادي يتباع بشكل اكثر. دونك هنايا تنقولوا بان لا فليكسيبيليتي ديال الدرهم اي بلو بريسيزامون الا هبطات القيمه ديال الدرهم، هذا الشيء غيخلي يطلع من لا كومبيتيتيفيتي ديالاش ديال لو بري، سيتادير لو برودوي ماروكان لو بري ديالو غيولي موان شير. Et comme ça, on va augmenter les ventes bien au niveau international. Alors, le rôle d'amortisseur de choc en cas de crise de compte extérieur, c'est-à-dire que tout simplement, ملي كيولي عندي انايا اون فالور سمعوني مزيان، ملي كتولي عندي ان ريجيم دو شونج اللي هو فليكسيبل، ما كيبقاش الحمل كامل على الدوله هي اللي غادي تسيبورتي الا طلعت القيمه ديال الدرهم ولا هبطت القيمه ديال الدرهم. كيوليو المواطنين حتى هما ملي كيشوفوا الاثمنه طلعات ديال المواد المستورده من على برا، ملي كنولي واحد المنتوج من برا داخل المغرب والقيمه والثمن ديالو طالع، ماشي الدوله هي اللي كتسيبورتي. لان حنايا ملي كنشوفوا ان ريجيم دو شونج اللي هو فليكسيبل كيولي ديريكتومون لي ميناج هو اللي كيسيبورتي لوغمونطاسيون ديال لي بري ولا لا ديمينيسيون ديال لي بري. الا كانت لا ديمينيسيون ديال لي بري دي برودوي امبورتي راه مزيانه، اما الا طلع الثمن ديال المنتوج على برا الدوله حيت كتقول لك انها هو لو ريجيم فليكسيبل. الا كنتم معولين على اساس نديروا هذا لو ريجيم، المواطن هو اللي غيستحمل ارتفاع ولا انخفاض الاسعار. الا انخفضوا الاسعار راه مزيانه لينا كاملين، ولكن الا طلعوا الاسعار المواطن هو اللي كياكل شويه العصا، الدوله ما كتبقاش تستحمل كل شيء. وهنا لو ستوك كيولي مقسوم ما بين لي كونسوماتور ميناج ماروكان وما بين ليطا اللي حتى هي كتقدر تسيبورتي اون بارتي الا كانت مواد مدعمه. دونك هنايا كيولي هذيك لو ريسك ان القيمه ديال الاورو كتولي طالعه. حنا ما عندناش المشكل لان اون بارتي كتستحملها الدوله واون بارتي كتستحملها المواطن. وحاجه اخرى كتخلي ان المستثمرين الاجانب يدخلوا عندنا التراب الوطني. الا كان عندنا القيمه ديال الدرهم طالعه ولا هابطه، هنا كيخليو لي زانفيستيسور اون فونكسيون ديال لي بوزوان ديالهم يدخلوا التراب الوطني ويديروا الاستثمارات. لان كل ما كانت القيمه ديال الدرهم هابطه كل ما المستثمرين غيجيبوا معاهم الاورو وغادي يديروا بروجيات اللي غيتقاموا عليهم رخاص وغيربحوا بزاف ديال الفلوس. اسكو سي كلير ولا سي با كلير؟ كنشرح لكم بالخشيبه. وي
قولوا لي ماشي كذا غادي نفاحر. لا لا سي كلير. لا تري بيان. دابا حنا عرفنا شنو هما ثلاث الحوايج اللي خلاو ان بنك المغرب تاخذ هذا القرار. نمشيو نشوفوا الباراغراف الثاني شنو عندنا فيه، غادي نبدلوا الالوان ديالو نخدموا بزاف. يلا pour le premier argument ما كنشرحوا لنا البروميير argument هو هذا l'amélioration de la compétitivité des entreprises. Alors pour le premier argument la flexibilité n'aurait d'impact positif qu'en cas de dépréciation de احنا قلنا بان ملي غتهبط القيمه ديال الدرهم يعني ديبريسياسيون غيولوا لي كومبيتيتيفيتي غيولوا لي زيكسبورتاسيون المغرب طالعين. شوف دابا انا اول مره غنقرا هذا الدوكيمون بحالكم ملي قرينا البروميي باراغراف حنا عرفنا شنو بغاو يقولوا من بعد. لاحظتوا بان الباراغراف الثاني هما داكشي اللي كنت شرحت لكم قبيله هما قالوا هنا. قال لك بان لا فليكسيبيليتي يعني ما غيكون عندها ان امباكت بوزيتيف الا لا هبطت القيمه ديال الدرهم لا موني ناسيونال بارابور ا ديفيز. هادشي اللي غيطلع من لا كومبيتيتيفيتي سيتادير ان المنتوجات ديالنا غيتباعوا اكثر لان الثمن غيولي رخيص. L'amélioration des exportations dépend de l'élasticité prix de la demande extérieure. C'est-à-dire, je m'excuse, كل ما هبط l'élasticité prix يعني كل ما هبط الثمن ديال المنتوج المغربي كل ما غتطلع لا دوموند اكستيريور، كل ما غيكون الطلب كثير عليه، يكون الطلب ديال الطلب على المنتوج المغربي كثير. سا ديبون دو بري يعني كل ما هبط الثمن je m'excuse كل ما البري كل ما لا دوموند غادي تطلع. يعني فرنسا غتشوف المنتوج ديالنا بثمن رخيص غتقول لنا صيفطوا لي لا كوموند اللي هي كثيره. اور لا فيبليس دو نوز اكسبورتاسيون ولكن اور لا فيبليس دو نوز اكسبورتاسيون اللي بلوتو او دوطخ فاكتور. علاش المغرب لي زيكسبورتاسيون ديالو قلال؟ ماشي على اساس ان الثمن رخيص ولا غالي، لان كاينين امور اخرى اللي كتخلي ان لي زيكسبورتاسيون ديالنا قلال. عطوني مثال عطوني مثال اللي كيخليو لي زيكسبورتاسيون ما يكونوش طالعين من غير الثمن. Je vous écoute. علاش لي زيكسبورتاسيون في المغرب قلال وماشي كيشرو ديال الثمن واش رخيص ولا غالي؟ كتكون باغ اكزومبل لا كونتيتي اللي عند لو ماروك كتكون كافيه غير نو كافيه ليه وي كتكونش لا كونتيتي اللي عند المغرب لا ماشي كيسون كونتيتي باش نطبعكم حقاش المغرب اصلا كيعتمد اون بروميير ليو على الفلاحه على لاغريكولتور و مخصوص لا ماتيير بروميير بزاف على وبلاش. حنا انطلاقا من الجواب ديال مها كيفاش كتحيدوا الفرنسا؟ شنو؟ ها معليش الاتفاق كيفاش كتحيدوها؟ ما كنسمعش. شرب المواقع شرب الماء الماء معايا شنو هو الشفاقه؟ تحبس الناس كنسمع لي فوا مضبين. صبر انا معك صبر. استغفر الله العظيم. قلت لكم ننطلقوا من الجواب ديال مها قالت لك ان المغرب بلد فلاحي. الى اعتمدنا على الفلاحه اوطون كون اكتيفيتي الا بغينا ندخلوا بزاف ديال الاورو نصيفطوا واحد 800 كاميو ولا 1000 كاميو ديال البطيشه، يعني انتاج كبير. يلا كيكون لي شويه ديال الاورو. متفق معايا ولا لا؟ وي دونك نقدروا نقولوا بان لي زيكسبورتاسيون في المغرب جو سون دي زيكسبورتاسيون ا فيبل فالور كوتي. يعني ما عندي ما ندير لكم هذا الشيء ديال الله les exportations du Maghreb, les exportations du Maghreb, faisons des exportations faible valeur ajoutée. هذه الأولى. ثاني حاجة عاوتاني. ثاني حاجة هي اللي هادشي اللي كنقول لكم دابا راه تيتم ديال الكور باقي كاع ما قريناه ولكن مزيان كتبوه باش
باش تاخذوا en considération. الفاكتور الثاني هو لو مانك دو ديفيرسيفيكاسيون. ماشي لا ديفيرسيفيكاسيون اللي قريتو في l'organisation des entreprises. La diversification, c'est-à-dire que المغرب ما كيتعاملش مع بزاف البلدان في العالم. حنا لا كونسونطراسيون ديالنا مع اوروبا اكثر من اي حاجه، اكثر من 60% ديال لي زوبيراسيون دابور ديكسبور كنديرو مع اوروبا. هادشي اش كيعني؟ كيعني اننا ما كنستافدوش من لي زوبيراسيون مع لو ريست دو موند بشكل اللي هي كبير، باسكو اون تري غروند بارتي ديال لي زوبيراسيون اللي كنديروها مع اوروبا، وهنايا كتسمى لو مانك دو ديفيرسيفيكاسيون. دونك الا بغينا نلخصوا هذه القاعده ديال المغرب علاش عندنا لا فيبليس لي زيكسبورتاسيون من هذا الشيء اللي شرحت دابا، قلت لكم جوج الحوايج. شنو هما؟ برومييرمون عندنا ليكسبورتاسيون ديال افيبل فالور جوتي، وعندنا لو مانك دو ديفيرسيفيكاسيون، c'est-à-dire que les exportations ديالنا ما كيداروش مع بزاف البلدان، ils sont plus concentrés مع l'Union européenne. Est-ce que c'est clair ce que j'ai expliqué ou là? Oui, monsieur. Oui. Donc, حنا قرينا الدوكيومون دابا ياك؟ الدوكيومون قريناه بشكل متعمق. دابا الله يا ربي ماشي هادشي، غادي نحاولوا نقراو الاسئله ديال هاد التمرين هذا. شتي القراءه ديال الدوكيومون راه مهمه، وراه هي كلشي، هي كتخرج لك كتخليك شوف. دابا انا اون كو بروف جي ديفلوبي واحد القضيه، ملي كنقرا الدوكيومون كنعرفوا شنو باغيين يسولوني. فهمتي بغيت نقول لكم ولا لا؟ لان سو سون دي تيكست كي سون ادابتي. هي تيكست ادابتي مكتوبه هنا، تيكست ادابتي يعني هما عارفين شنو كيطلبوا منكم، عارفين شنو باغيينهم يعني. دونك نشوفوا الاسئله اللي عندنا. هنا دوكيومون هذا 7 ولا 8؟ 6 ها؟ 6 دوكيومون. الله. نشوفوا لي كيسيون. هاو دوكيومون 6. قراو الاسئله. شو واحد يقرا الاسئله؟ انا نتفق مرات. شو واحد يقرا الاسئله؟ الله ما تقرا نقرا. يلا شو واحد يقرا الاسئله؟ عندكم الفوق. وي. Dégager un effet positif éventuel de la flexibilité du dirham sur la balance commerciale. Alors, شوف هنا ما بغيتش نسمع حتى شي سؤال، ما بغيتش نسمع حتى شي جواب عندكم دابا، لان غنشرح لكم الاسئله وغنبغي نشوف الاجوبه ديالكم في الواتساب. كل واحد غياخذ ورقه وستيلو غادي يخرج لي التمارين وغادي نشوف. انا غنشرح لكم الاسئله، ما بغيتش شي واحد يجاوبني. نقرا شوف صيفطهم لي دون فاسون كي انديفيدويال باش شي واحد ما ينقل، ولا صيفطهم في الجروب وما تنقلوش. بغيت نشوف لا كاباسيتي ديال الفهم ديالكم ونشوف لا كاليتي ديال لا ريداكسيون ديالكم. السؤال الاول ماشي غولفي، ديجاجي، استنتج. غولفي كدير كوبي كولي، استنتج يعني قرا الدوكيومون غادي تستنتج يعني غادي تبقى في المحور ديال الدوكيومون، غتبقى في لو كونتكست ديال الدوكيومون. استنتج effet. Un effet, c'est à partir de tes connaissances. C'est quelque chose qui est positif. Effet positif. هانتوما ملي شوف حيت لا فليكسيبيليتي ديال الدرهم، cela veut dire quoi؟ cela veut dire que الدرهم كيقدر يطلع ولا يهبط القيمه ديالو، ياك؟ فليكسيبيليتي شنو هي لا فليكسيبيليتي؟ انا شرحت لكم شنو هي. soit quoi؟ Soit la valeur du dirham augmente ou bien baisse par rapport aux devises. Très bien. ودابا طالعوا لها شنو هما السميات اللي قلنا لهم؟ ابريسياسيون اي ديبريسياسيون. الا كانت لابريسياسيون سي لا فالور ديال الدرهم طلعت، الا كانت ديبريسياسيون سي لا فالور ديال الدرهم هبطات. شنو قال لك هنا؟ قال لك ديجاجي ان اسمعني قال لك ديجاجي ان effet positif éventuel
de la flexibilité du dirham. يعني غادي تاخذ la flexibilité وغادي دير un effet positif sur la balance commerciale. Alors نعطيكم مثال. Un effet positif de la flexibilité. Par exemple, il y a un dirham, c'est-à-dire si le dirham s'est déprécié, cela va nous conduire à l'augmentation des exportations. Il y a les exportations, À chaque fois, le déficit commercial. Le déficit commercial. Très bien. Les exportations وغادي déficit غادي يهبط واحد شويه ما غيبقاوش لي زامبورطاسيون كثار ولا لي زيكسبورطاسيون قلال سيبوزون الا كان ديفيسيت كيساوي ناقص 100 مليار ديال الدرهم الا طلعوا لي زيكسبورطاسيون الديفيسيت غيولي ناقص 90 مليار ديال الدرهم ما عمر الديفيسيت غادي يحيد ولكن يقدر يخفف دونك نقدروا نقولوا بان ملي غادي تهبط القيمه ديال الدرهم lorsqu'il va y avoir une dépréciation de la valeur du dirham cela va nous conduire à l'amélioration du déficit commercial ou plutôt la réduction du déficit commercial. Est-ce que c'est clair ou n'est pas clair? وي مسيو نديرو حتى ديال الا طلعت لا فالور ديال الدرهم وحتى الا نزلات زعما الا كان عندك شكون اسمعني شوف دير وي واش قال لك عطيني شوف واش قال لك ديجاجي ان ايفي بوزيتيف éventuel de la flexibilité du dirham وقفوا هنا sur la balance commerciale. Sur la balance يعني شي حاجه اللي عندها علاقه بلا بالانس كوميرسيال وشي حاجه شنو هي الحاجه الزوينه اللي عندها علاقه بلا بالانس كوميرسيال هي ملي غيخفف لك الديفيسيت وشنو هي الحاجه اللي كتخفف لك الديفيسيت راه هي لا ديبريسياسيون ديال الديرام l'augmentation ديال لي زيكسبورطاسيون وشنو هي l'augmentation ديال ليكسبورطاسيون راه هي الديبريسياسيون ديال الدرهم الدرهم كتكثر الله يرضي عليكم انا دابا شرحت لكم الاولى اكسبليكي لو باساج سوليني راه دويت عليه قبيله شرحوه قال لك بريسيزي دو فاكتور اكسبليكاتيف دو لا فيبليس بريسيزي يعني شوف هنا لا بريسيزيون سي ا بارتير دو تي كونيسون هنايا راه شرحت لكم تو طالور علاش ليزيكسبورطاسيون ديال المغرب قلال وهذا باش تقدر هذه سي كيسيون ديال الكور هذه بريسيزي سي كيسيون ديال الكور بريسيزي غادي تمشي الكور باقي كاع ما قرينا هاد لا بارتي ولكن شرحت لكم ولا ما شرحتهاش لكم قبيله Oui, oui. Ou montrer l'impact éventuel d'une appréciation du dirham sur le solde budgétaire marocain. C'est une question montrer, c'est-à-dire il faut montrer à travers un processus logique. يعني من راسك غادي تربط ما بين جوج حوايج ما بين لابريسياسيون ديال الدرهم ملي غتطلع القيمه ديال الدرهم والعلاقه ديالها مع le solde budgétaire marocain يعني اشنو دخل لينا البيدجي مع القيمه ديال الدرهم الى طلعت الوغ غندير معكم مزيان غنعطيكم 10 ديال الدقائق غادي تضاربوا لي مع هذا التمرين وسي ان اكزرسيس اللي كنعتبروا ان اكزرسيس كي كومبلي باسكو معتمد بشكل كبير على الكور وعلى لي كونيسونس اسكو سي كلير ولا سي با كلير وي مسيو داكور سي كلير يلا 10 دقائق غادي نرجع عندكم دابا راه الجوج وقفنا الجوج وثلث غادي نرجع عندكم يلا بون كوراج Et on va commencer la correction ensemble. Donc, قال لك dégager un effet éventuel. قلت لكم effet éventuel شي حاجه اللي باقا ما وقعتش شي حاجه اللي من المتوقع انها توقع. Dégager un effet éventuel de la flexibilité ديال le dirham. انا عارف شنو la flexibilité هي l'appréciation et la dépréciation. يعني flexibilité هي ملي كتطلع الدرهم ولا كتهبط القيمه ديال الدرهم sur la balance commerciale. ولكن هنايا واش غادي ندوي على لا فليكسيبيليتي ديال الدرهم اون تيرم ديال لابريسياسيون ولا الديبريسياسيون باش نقدر نعرف واش غادي نخدم على الديبريسياسيون ولا لابريسياسيون اللي غي اونكادري ليا لا ريبونس ديالي هي لا بارتي الثانيه ديال لا كيسيون sur la balance commerciale. La balance commerciale ما يمكن ليها تكون عندها ان ايفي بوزيتيف الا ولا طلعوا لينا لي زيكسبورطاسيون باسكو الحاجه الوحيده اللي كتخلي لا بالانس كوميرسيال مزيانه البوزيتيف هو ملي كيطلعوا لي زيكسبورطاسيون باسكو الا طلعوا لي زيكسبورطاسيون شنو كيوقع قلت لكم لو ديفيسيت كوميرسيال كيهبط كل ما طلع لي زيكسبورطاسيون كل ما نقص الديفيسيت دونك هنايا بيسكو كندوي على لو ديفيسيت كوميرسيال بغيناه ينقص باسكو اون بار دان ليفي بوزيتيف شنو هي
la partie اللي غنهضروا فيها على la flexibilité ou la appréciation ولا la dépréciation. La dépréciation. علاش؟ لان لا ديبريسياسيون كتخلي لي زيكسبورتاسيون يطلعوا. دونك هنا لا ريبونس ديالنا شنو غادي تكون؟ عطوني الاجابات ديالكم اسمعهم. فازي شوف نبدا. Dépréciation de dirham par rapport يلا زيد. par rapport aux devises va encourager les exportations des produits marocains et ça va rapporter aux entreprises marocaines plus de monnaie nationale et par conséquence la réduction du déficit commercial. Alors هنايا جبتي واحد لا بارتي اللي عطاتي بلوس دو ديتاي ولكن كان عليك في الاصل مزيان قلتي ça permettra aux entreprises d'augmenter leurs exportations et par conséquent directement c'est l'effet positif ce qui permettra de baisser le déficit commercial. زيد فقط زهرة. Merci. أنا درت l'augmentation de solde commercial et ensuite la baisse de l'exportation. فاطمة الزهرة شنو هي augmentation ديال لو solde commercial؟ شنو هي augmentation ديال لو solde commercial؟ لو solde commercial c'est un terme سيف ذو حدين. solde commercial يا اما كتقولي déficit commercial ولا تقولي l'excédent commercial. لو solde commercial فهي كلمة عامة ما يمكنش نقولوا هبطات ولا طلعات. هبطات ولا طلعت ولا هبطات ما عندها حتى شي معنى. حيت لو solde commercial ملي غتبغي تهضر عليه خصك تقول يا اما الديفيسيت ولا اما الاكسيدون. هنا لو solde commercial ديال المغرب اي ديفيسيتير. دونك هنايا الا بغينا ندويو على لي زيكسبورتاسيون لا طلعوا اش غيوقع لو solde commercial سي كو لو ديفيسيت commercial فا بيسي. عاودي لي لا ليكتور عاودي لي لا ريبونس ديالك. اش غادي نقول؟ Augmentation la déficit commercial. L'augmentation des exportations. L'exportation. L'augmentation des exportations. Oui. La dépréciation du dirham décourage les importations des entreprises marocaines. هذا qui permet de réduire le déficit commercial. ولكن فاطمة الزهرة لا اسمع علاش علاش غادي دويتي على لي زامبورطاسيون؟ دوي على لي زيكسبورطاسيون بلاش غتقول لي زامبورطاسيون غادي يهبطوا ولا العكس ديالها. هي اللي قال شمس. عاودي لا ريبونس. شمس قال لي زيكسبورطاسيون ملي كيطلعوا راه بيرمي دو تقول لي باش نسمع نشوف لي ريبونس ديالك انت اسمع اشنو كنتي انت؟ La dépréciation des dirham permet d'encourager les exportations des entreprises marocaines. Et ça permet de réduire. C'est la bonne réponse. هذه هي la bonne réponse. شنو لطيفة معنا ولا معنا؟ معنا شو D'accord. شكون اللي بغى يجاوب عاوتاني؟ ما لا ريبونس ديالك شنو قلتي؟ La dépréciation du dirham par rapport aux devises permet d'alléger le déficit commercial. علاش la cause علاش؟ L'augmentation des exportations. C'est très important de noter l'augmentation des exportations là. Parce que tu dois montrer le processus logique de la réponse d'hier. D'accord? D'accord. Et alors, la question numéro 2. Schneyer. Expliquer la passe. Expliquer le passage. Oui, le passage. Alors. Le passage. L'amélioration des exportations dépend de l'élasticité prix de la demande extérieure. L'amélioration des exportations dépend, يعني la dépendance شنو هي الحاجه اللي كتخلي لي زيكسبورتاسيون يكونوا طالعين اللي كيخلي لي زيكسبورتاسيون يكونوا طالعين ان لي بري تري بيان ان لو بري ريلاتيف هاد لي زيكسبورتاسيون خاص يكون هابط ce qui permet d'augmenter la demande extérieure. شنو هي la demande extérieure? La demande extérieure شنو هي؟ Les exportations. Exportations moins importantes. Très bien. لا الله يرضي عليكم كاينه لا دوموند اكستيريور بوحدها هي لي زيكسبورتاسيون لا دوموند اكستيريور نت هي لي زيكسبورتاسيون موان لي زامبورتاسيون. هنايا يعطيك
la demande extérieure, c'est-à-dire les exports. Les exportations. Les exportations. Alors, l'amélioration des exportations, c'est-à-dire l'augmentation du niveau des exportations, dépend de la baisse des prix, ce qui permet d'augmenter le niveau de la demande extérieure, plus précisément le niveau des exportations. Est-ce que c'est clair ou là, c'est pas clair? C'est clair. Oui. Je vois la réponse. ما فهمت. Alors, les exportations marocaines, les exportations marocaines, les exportations marocaines, تسمعوني؟ Oui. Oui. dépendent Dépendent généralement du niveau des prix, des produits exportés. Donc, plus les prix diminuent, plus les prix diminuent, des produits exportés, Augmente. est-ce que tu parles de la demande extérieure? Est-ce que tu parles de Très bien. Plus la demande extérieure augmente. Plus la demande extérieure augmente. Adil Maïa? Oui. Ouais. Très bien. La question suivante. La question suivante. Les facteurs. Préciser. يعني اكتب عندك préciser à partir من les connaissances. Préciser. شوف. Citer ou préciser ديما à partir من المعلومات اللي قريتي في الدرس. D'accord? Oui. Alors, عطيوني جوج العوامل اللي كيشرحوا لينا علاش لي زيكسبورطاسيون في المغرب ضعاف. وانا قبيله قلتها لكم. شرحتها لكم في الكور، قلت لكم فاش كنقرا عليكم الدوكيومون، قلت لكم اللي كيخليو في المغرب لي زيكسبورطاسيون هابطين هما لي زيليمون سويفون. كتبوهم غديروا بارتي دو كور دو فون. غدير كاركتيرستيك، غتشوف بحال هكا كاركتيرستيك، حيت هادشي غادي نشوفوه في الكور ملي غندويو على لي كاركتيرستيك ديال الكوميرس اكستيريور ماروكان. لي كاركتيرستيك دو كوميرس اكستيريور ماروكان جوج نقاط. هادو خصكم تحفظوهم. داكور؟ Oui. Alors, juste نقاط. La faiblesse de la valeur ajoutée، يعني الارباح اللي كنديرو حنا في ليكسبورطاسيون كيكونوا قلال. La faiblesse de la valeur ajoutée des exportations marocaines. كل ما الشركه ما عندهاش الربح انها تبيع على برا، كل ما غتبيعها في المغرب ما غتزيد في ليكسبورطاسيون. دونك عندنا la faiblesse de la valeur ajoutée des exportations marocaines. قاعدين معايا؟ Oui. الكاركتيرستيك الثانيه باش كتميز الاقتصاد المغربي على المستوى الخارجي، عندنا سيدي لو مونك ديال لينوفاسيون، عندنا ضعف في الابتكار، ما كنخترعوش شي حاجه جديده اللي غادي تطلع علينا المبيعات ديالنا على المستوى العالمي. مونك دينوفاسيون. ياك شفتوها؟ Oui. Oui. الكاركتيرستيك الثالثه عندنا une faiblesse
une faiblesse ضعف une faiblesse de diversification ما عندناش تعدد diversification تعددية خرجوا منها دو فلاش خرجوا دو فلاش وي عندك جيوغرافيك علاش لان كاينه اون فورت كونسونطراسيون مع اوروبا لان عندنا القرب معاهم كتخليونا التجاره ديالنا اكثر من 60% كنديروها في اوروبا داكوغ عندنا فيبليس دو ديفيرسيفيكاسيون جيوغرافيك وغديروا ليا بين قوسين كونسونطراسيون مع شكون مع لونيون اوروبيان واش واضح اش اللي تنقول وي والفلاش الثانيه حتى المنتوجات ما عندناش تعدديه في المنتوجات الوغ عندنا مونك دو ديفيرسيفيكاسيون دي برودوي اكسبورت داكوغ دي برودوي اوفير فلاش الثانيه ديال لي برودوي اوفير فيبل ديفيرسيفيكاسيون دي برودوي اوفير دونك غتاخذوا الجوج من هادو وحطهم بروميير طون اليمون دو ريبونس هذا لا بارتي دو كور داكوغ Des produits. اوفير نشرح لكم السؤال الاخر مونطري لامباكت ايفونتويل يعني شنو يقدر يوقع ملي غتطلع القيمه ديال الدرهم على لو سولد بودجيتير لو سولد بودجيتير في المغرب الى ديفيسيتير في المغرب عندنا ان ديفيسيت بودجيتير ياك وي والى طلعت القيمه ديال الدرهم شنو هي لا بارتي ديال البودجي شنو هي لا بارتي ديال البودجي ديال المغرب اللي عندها علاقه بالاكستيريور شنو هي لا بارتي اللي في البودجي ديالنا في المغرب عندها علاقه مع الاكستيريور Les recettes. exportation. لا هي نو لي زيكسبورتاسيون اسماء راه عندها علاقه مع لا بالونس دو بايمون حنا في الديفيسيت بودجيتير في لو بودجي ديال المغرب هي لا بارتي اللي عندها علاقه بلا ديت اكستيريور يعني الفلوس اللي كنسلفوا من على برا وكنرجعوهم لامورتيسمون دو لا ديت وي ملي كنكونوا مسلفين حنا فلوس من عند لا بنك مونديال باغ اكزومبل وطلعت القيمه ديال الدرهم هذا الشيء غيخلي المغرب يدخل فلوس دو دوفيز ياك Oui. ولا دخلنا فلوس دو دوفيز غادي نخلصوا شنو غادي نخلصوا لا ديت ديالنا تسمعوني اش كنقول وي Oui, c'est bon. alors pour les autres ايمان وي أستاذ فهمت. قلنا اذا طلعت القيمه ديال الدرهم ملي كتطلع القيمه ديال الدرهم ونبغيو نصرفوها باش ناخذوا في بلاصتها الدوفيز غادي تجيب لنا بلوس دو دوفيز وي والمغرب غيقدر يخلص لا ديت ديالو وي وهذا الشيء غادي يهبط ليا من ديفيسيت بودجيتير داكوغ وي شنو لا ريبونس وي alors une appréciation du dirham slash devise slash devise permettra, parce que essentiel, permettra de réduire le déficit budgétaire. permettra de réduire la dette publique externe. La dette publique externe
payés en devises. Ce qui permettra de réduire le déficit budgétaire. Ce qui permettra de réduire le déficit budgétaire. C'est bon? Oui. Document 8. صيفطوا لكم في التصويره ياك؟ دوكيمون 8 فين Oui. في التصويره؟ ها؟ Oui. يلا انا نجيب لكم الانكس ديالو ضربوا معاه. فين هو الانكس؟ هاد الدوكيمون. يلا خدم كلشي يخدم. الدوكيمون تقراوه وتضربوا معاه. Alors, l'indice d'évolution de la valeur totale des importations marocaines des principales céréales en 2016 par rapport à 2015. عندكم تابلو فيه les importations de céréales ياك؟ عندكم تابلو؟ سيروا الواتساب. عندنا. عندكم تابلو فيه les importations de céréales. شنو هما السيريال اللي عندكم؟ Le blé Le blé ou le ou le maïs. D'accord. قال لك l'indice d'évolution. كيفاش كنحسبوا l'indice d'évolution؟ V1 على V0 fois 100. Oui. يعني l'importation ديال 2016 مقسومه على la valeur des importations في 2015 fois 100. 2015 على لا 2016 على 15 ماشي 15 على 16. جديد على جديد. 15 على 15. V1 le لا فاطمه هذيك اللي كتقولي انت راه لا فارياسيون لو تو دو فارياسيون هذا لانديس واسمعوا vous allez travailler وغادي تمشيو تقلبوا على القاعده ديال باش كونتيتي. ديجا درتها معاكم. Q1 على je pense P1 fois Q0 je pense. Oui, نقلبوا عليها. لا نقلبوا عليها. P1 fois Q1 على P1 fois Q0. ديال الكونتيتي ياك؟ اه يا قلبوا عليها وضربوا لي مع التمرين. vous avez 10 minutes. يلا انا غادي نوقف لونغيسترمون هنايا تنديروا لا كوريكسيون ونرجعوا لونغيسترمون. شحال 12000 12520 520 et le tout fois 300. 300 Le résultat 29,3. 129,39. Non. شنو هي؟ 129,39. ولكن كتنقصي ديك 100. ماشي. لا ما غنقصش 100. هذاك تنقصي لا تنقصي عليها في لا ليكتور عارف لا ليكتور دابا الريزولتا الريزلت مقصود 129,39. 129,39 69 ولا 39 39. Non, 39. Donc, Oui, دونك هذا هو الريزولتا. oui, monsieur. عاد هنايا غادي نمشيو نديرو لا ليكتور. شحال كيخرج لنا الريزولتا شحال؟ 100 فاتني شي حاجة. شحال الريزولتا؟ 129,39. 129,39.
Alors, شنو نديرو؟ نقولوا au Maroc En 2016, en 2016 نو حتى les الاخر نقولوا 2016. les importations. بحال les importations Au Maroc, ديال en 2016 les céréales. importations des céréales ont Augmenté. augmenté de 29,39% par rapport en 2015. selon شنو هذا selon شنو L'indice نو d'évolution. انا درنا غير الانديس دي بول. L'indice d'évolution. l'indice indice évolution. ديالاش واش باش ولا لا سبيس نو الثانيه اللي طالبين منا باش ولا La place de l'espèce. لا je m'excuse c'est bon est-ce que c'est clair Oui. monsieur Daba la deuxième question alors la deuxième question tu as ce message groupe البروف سفيان. قال لنا واش مزيانه ليكم 16h30. ça marche bien l'indice page des quantités attendez la formule c'est la somme كي ان ديال 2016 نو P1 fois Q1 بي ان زائد quantité. sur la somme Q0. بلاتي نديرو لا فورمول بعدا Oui. على لا somme ديال P1 c'est 0 0 fois P0 P. ولا P1 quantité 0. هذه القاعدة ياك Oui. لابليكاسيون نيميريك شوف شحال عندنا من برودوي هنا راه لا somme يعني كاع لي برودوي عندنا شحال برودوي Deux. عندنا 2. alors P1 c'est le prix ديال 2016 عطاوني الثمن ديال 2016 ديال المايز 2000 fois 2000 2000 ولا كونتيتي ديال 2016 المايز هذه ديال المايز وهذه ديالاش عندنا المايز شنو عندكم عندنا ماشي المايز شنو والبلي بلاتي عندنا وي المايز مايس والبلي. بلي والبلي داكور دونك البري P1 ديال المايز هو 2000 فوا Q1 ديال الكونتيتي 1 ديال المايز شحال لا كونتيتي 0.2 زائد عطيني عاوتاني بري 1 ديال لو بلي و 1900 فوا Q1 جوج. ديال لو بلي لا كونتيتي فوا جوج دو تحت عاوتاني لا ميم شوز P1 ديال المايس هي 2000 كونتيتي زيرو كونتيتي ديال 2015 ديال المايس صافي لا جوج تاهي صافي لا جوج شحال فاصلة واحد. والله يهديكم لا صافي لا جوج بغيت جوج فاصلة واحد. بغيت ها نتوما بغيت بارد عليكم بغيت لا كونتيتي ديال المايس 2015 شحال 2015 كونتيتي ديال هي 2000 الكونتيتي ديال المايس هي 2000 ولو بري ديال 2016 ديال المايس ديجا كتبناه هو 0.2 واش كتفهموا اش كنقول ولا لا
Oui. هانتم شوف هنا 2015 2016. Alors, prix, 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 prix. Alors, prix ديال المايس، prix ديال لو بلي. شحال البري ديال المايس في 2015؟ البري ديال المايس في 2015 البخي ديال المايز ماشي المايز البخي ديالو في 2015 هو 2000. شحال البري ديال البلي في 2015؟ بلي 2015 2600. 2600. شحال لو بري ديال المايس في 2016؟ 2000. 1900. نو المايز شحال 1900. 1200. شحال البري ديال البلي في 2016؟ 2000. دابا لا كونتيتي سمعت لا كونتيتي ديال المايس 2015 2.1. 2,1. الكونتيتي ديال لو بلي في 2015 3,2. 3.2. كونتيتي ديال المايس في 2016 2. 2. الكونتيتي ديال البلي في 2016 6,2. شحال 6,2. Près 1 fois le coût. دونك نكملوا نعاجوا هنا. دونك قلنا البري ديال المايس في 2016 ها لو بري ديال المايس في 2016 هو 2000 عطيتوه ليا فوا كو زيرو يعني لا كونتيتي ديال المايس في 2015 ها البري ها لا كونتيتي. الوغ فين هي الكونتيتي ديال المايس؟ 2016. لا كونتيتي كو زيرو اصاحبي 2016 شمس الدين راه حنا هنا دابا ها انت لتحت راه ولا بي ان كو زيرو حنا لتحت دابا هنايا ما درنا ها انت ها 2000 فاو ها لو بري دابا غيخصنا كونتيتي زيرو. كونتيتي زيرو الكونتيتي زيرو ديال المايس 2000 في 2015 كونتيتي زيرو سيتادير 2015 ها 2015 عندنا ها المايس ها سي 2.1 بلس لو بلي. لو بلي تا هو البري ديال لو بلي 2016 ها لو بلي لو بري هو 2000 فوا لا كونتيتي ديال 2015 كونتيتي ديال لو بلي في 2015 ها لو بلي الكونتيتي سي 3.2. واش هادشي اللي درت انا ولا درتو نتوما؟ انا جمعت لي كونتيتي وجمعت جمعتي الله يهديك اصاحبي ولا كل حاجه خصك ديرها بوحدها. عاودوا خرجوا لي التخرج ديال هادي يلا. فين هما لي زوطخ؟ واش كاملين ما معاك. درتوش صحيحه كاملين ما درتوش هادشي؟ ها انتم رجعوا هنا. ها انتم شوف رجعوا هنا شنو التمرين؟ عملت هذا الشيء. ماشي هاو ليكزارسيس ياك ماشي افاتي. هاو شوف هنا كيبان لكم؟ ها وي ها انتوما وي. ها كي زيرو ها بي زيرو ها كي ان ها بي ان. شنو القاعده؟ سي لا سوم بي ان
fois Q1 somme à la somme P1 fois Q0 et le tout fois ça. شنو هي P1 ها هي حيت عندكم جوج ديال لي برودوي عندكم البلي عندكم المايز غنديروا 2000 فوا سافا جوج زائد 1900 فوا جوج مقسوم على هادشي درت P1 انا. ها هي 2000 فوا كي 0 2000 فوا 3.2 زائد 1900 فوا 2.1 داكوغ عندكم هاد الجوج فوق هادي في هادي زائد هادي في هادي يعطينا الريزولتا لو ريزولتا 155,9 155,91 91. 91 اش كيعني هادشي اش كيعني لانديس كيعني شوف تحسبوا ليا هنا انديس دي بخي نبدا نعرف عليكم هنا انديس دي بخي ماشي بخي. وشنو Le moyen général. والتاسي مويان جينيرال Non. اش كتحسبوا دابا نتوما اش كتحسبوا اش Quantité, لا la باش quantité. voilà la quantité mais c'est le prix دي la كونتيتي. c'est-à-dire que les quantités importées مالهم En augmenté. les quantités شحال خرجت لكم 155 صافي شحال 91. c'est-à-dire que 91. la quantité que nous avons importée a augmenté de 55,91%. Oui. La quantité importée de blé, malade. ديال المايس ديال السيريال لا كونتيتي امبورتي ديال السيريال ما بين 2016 و 2015 شحال طلعت A augmenté en moyenne de 55,91. علاش في نظركم لي زامبورطاسيون ديال لي سيريال طلعوا في المغرب ما بين 2015 و 2016 هذا هو السؤال الثاني اكسبليكي علاش لا فارياسيون ديال لي زامبورطاسيون سيتادير علاش لي زامبورطاسيون ماروكان طلعوا ب 55.91% علاش هبطوش عطاكم كل انفورماسيون باسكو لي بري ديالاش Des céréales. مالهم Diminue. بشحال ماشي فهمت شنو درت واش فهمت شنو درت شنو درت هنا شنو درت درتي الصوت. مال باش ديال لي بري مال لي بري سولون باش مال لي بري ديال لي زامبورطاسيون مالهم شحال كيساوي الريزولتا ديال لي بري لانديس باش شحال كيساوي ديال لي بري لانديس باش انديس باش بري انديس باش بري هما ديجا حسبوه 80.18 وي. اش كيعني بان لانديس بري ديال لي زامبورطاسيون كيساوي 80.18 اش كتعني هذه القضيه A diminué. شحال 20 لا. 19,82 19,82. حيتاش الاثمنه كتمشات ليا كونيكسيون. ماشي مشكل لان الاثمنه ديال السيريال هبطوا تقريبا ب 20% داك الشيء علاش لي زامبورطاسيون طلعوا بشحال 55 فاصله 91% اسكو سي كلير ولا سي با كلير وي ايوا هذا لا هادشي غتبقى اونجستري غادي نبارطاجي معكم في لو جروب واحد نص ساعه بما وصلنا له ليان ونحطو لكم ديريكتومون في لو جروب داكوغ وي داكور ميرسي يلا بون كوراج Merci. ميرسي بروف عجبتكم هاد الطريقه مزيانه ديال الخدمه ولا لا Oui. زوينه Oui, oui.
يلا الله يعاونكم. آه.